السلام عليكم. واش عمرك سمعتي بشي حاجة خلاتك توقف الفيديو وتقول مستحيل يكون هادشي؟ ولكن المفاجأة، هاد الحقائق كلها حقيقية ومثبتة علميا أو مسجلة رسميا في كتب التاريخ. خليك معايا لأن الفقرة رقم 5 غادي تخليك تعاود الفيديو وتراجع الأفكار ديالك على الإنسان والكون كامل. أولا، أخطبوط هرب من المختبر بحال داكشي ديال فيلم جيمس بوند. في 2016 مختبر بحري في نيوزيلندا كان كيربي فيه حيوانات بحرية نادرة، من بيناتهم أخطبوط سماوه إنكي، معروف بالذكاء ديالو الخارق. الناس في المختبر تصوروا بأنه آمن في الحوض، لكن إنكي كان كيخطط. في ليلة هادئة استغل لحظة غفلة، خرج من الحوض، زحف فوق الأرض لمسافة تقريبا 3 ديال الأمتار، وفتح الغطاء ديال البلاعة ثم دخل فيها واختفى إلى الأبد. ولكن اللي كيصدم كتر هو الكاميرات ديال المراقبة، سجلات كل شيء، وكان باين داكشي بحال شي هروب مدروس. علماء الأعصاب كيآمنوا أن الأخطبوط ممكن يوصل لدرجة تفكير معقد بحال الطفل الصغير. ثانيا، الشمس، هاد الكرة النارية العملاقة كتنتج طاقة خيالية. كل ثانية كتبعد نحو الأرض طاقة تكفي باش تغلي كل المحيطات والبحار في العالم، ولكن حنا كنستافدو غير من واحد النسبة صغيرة بزاف منها. لو كنا قادرين نحبسو غير دقيقة واحدة من الطاقة ديالها، راه منحتاجوش لا محطات نووية، لا فحم، لا وقود، نعيشو كلنا بطاقة متجددة إلى الأبد. والمذهل رغم هذه القوة الهائلة، المسافة بيننا وبينها محسوبة بدقة كونية. لو قربنا غير شوية غنحترقو، لو بعدنا شوية نتجمدو. المعادلة السماوية مضبوطة بالمليمتر. ثالثا، الطفلة تزادت وهي حامل في الجنين، وهذه هي اللي مكتدخلش العقل. في 2006 طبيبة في الهند كانت كتجري فحص روتيني لرضيعة تزادت حديثا، لكن منين دارت السكانير وتصدمات. بطن الطفلة كاين شيء غريب، والمفاجأة كان جنين صغير ميت متكون جزئيا، عنده أطراف وعينين. هاد الحالة نادرة لدرجة كتوقع في شخص من كل نصف مليون شخص. العلماء كيعتبروها حالة ديال توأم طفيلي، يعني الجنين الثاني ما كملش النمو وبقى داخل جسم التوأم الآخر. واش كتصور طفل تزاد وهو حامل من اليوم الأول؟ رابعا، في الأرض كاين بلايص الجاذبية فيهم ناقصة. نعم، الأرض ماشي كرة مثالية، كاين مناطق الجاذبية فيها أضعف. واحدة من هاد المناطق هي خليج هيدسون في كندا. الناس في هاد المنطقة كيتوزنوا أقل بجرام أو جوج. ماشي غير الناس، حتى الأقمار الصناعية كتسجل اختلاف في الجاذبية. السبب، العلماء قالوا ممكن يكون سبب الصفائح الجليدية القديمة اللي كانت كتضغط على الأرض، ولكن الجواب مازال محير. تخيل تمشي لتما وتولي خفيف بلا رياضة وبلا ريجيم. خامسا، الفطر كيدخل دماغ النملة وكيسيطر عليها بحال الزومبي. كاين نوع من الفطريات السامة، منين كيلقى شي نملة كيدخل من المسام ديالها كيمشي مباشرة للدماغ، ماشي باش يقتلها فقط، ولكن باش يسيطر عليها بالكامل. كيخليها تطلع لأعلى غصن، وكتشد فرع آخر بكل قوتها، ثم كتموت، وكيخرج من راسها فطر جديد اللي كينتشر وكيصيب نمل آخر، بحال شي فيلم رعب طبيعي، ولكن واقع وموقع في عشرات دراسات. الخلاصة، وسط هاد الكوكب كاين حيوانات كتخطط، نباتات كتحارب، ومناطق في الجاذبية كتبدل في الوزن ديالك، وهاد الشي كامل حقيقي 100%. أغرب حاجة في الحياة هي أنها حقيقية. كان معكم عبد الغفور المساري، دمتم سالمين.